قلبي. Bonjour. Bonjour. في حجز باسم جون مارك بيجاني. جون، تفضل تفضل تفضل. بتحبوا تبلشوا ب drinks؟ ايه، شو عبالك؟ مي. مي؟ طيب انه عصير. شو عصير شو عصير؟ بعزمك واحد شامباين معروف. واحد شامباين. شامباين okay. شامباين ما بدك؟ ما بعرف كيف بدي اقول لك، بس من اول ما التقينا كل شيء تغير بحياتي، كل شيء اسود بحياتي صار ابيض. ما بعرف هيك الفرح فات على قلبي، عن جد بتعقدي انت. طيب انا شو بدي اقول لك؟ انت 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 اول ما فت على قلبي، اول ما فت على حياتي، اول ما فت على اول ما فتت من اساسه، يعني انا اصلا انا لخبطت لي حياتي فوقاني تحتاني اصلا. اصلا بدي اقول لك شيء، انت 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 حلم، انت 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 كثير قمر وحلو وشغل. معقولة بقى؟ شو بك؟ بك شيء موجوع؟ هيك بضل موتب. ليه؟ على السفر، بتعرفي نيويورك، شانغهاي، رجعت طلعت على يوكرين، مع انه بال private jet تبعي، بس انه بتعب السفر، بتعب. بتحب اعمل لك شوية مساج هيك؟ بركي انه great، اذا بتعرفي عن جد بكون ممنونك. Thank you thank you thank you. مسيو، اذا ضايقتك او وجعتك شوي قل لي لخفف. جون مارك، جون مارك. جون مارك، جون ملك قلبي. حبلش، جاهز؟ ايه ما احليكي. ايه.